Canon 16 هو قبيح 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 بزاف Canon 16. فاهم. هذاك نزيد له عامين والله غير يسيب روحه الفوق حبيبي، انا نقول لك. ما نبقاش نحيو في mandat d'arrêt ونهضروا، حنا ما نهضروش، الهضرة قليل. Parce que يخدم في واحد les flows. واش من flan mon frère؟ Flan vanille ولا flan chocolat؟ C'est la plupart كاع يجوا les flans. تقي مولاك صاحبي. سك هذا وستك ولا سك ولا باليش فوق. زعما انا تبان لي بلي هذا هو انا تبان لي بلي الناس en ce moment زعما راهم حاسين بلي زعما هذا هو اللي ال moment واحد يولي طيح normal زعما. فوبيا tu vois. What the fuck? Are you serious, man? يعجبني ثاني.